كمي لكم سلام له كمل لهم كلهم እና ሓንቲ ካብ ኣነ ቅድሚ 10 ዓመት ናብ ስደት ጊዜ ኣብ ካብ ካርቱም ያው ከምቲ ኩላና ንመጾ ማለት እዩ በተለይ ናብ ኣውሮፓ ዝመጽእ ሰብ ካርቱም ኣቢሉ ናብ ማለት ሱዳን ኣቢሉ ናብ ሊብያ ሃትመጽእ ሓደ ሳምሳሪ ኣና ኣብ ካርቱም ተራኸብና ተገገሱ ይቆሚሉ ናብ ካብ ካርቱም ናብ እንዱርማን 4 ሰባት ሰደና ማለት ሕጃው ኣው ካብቲ እንዱርማን ሓተጣኻኸብ እንዱርማን ዝበሃል ናብ ሊብያ መውጽ ማለት ካብ ሱዳን ሕጂ ኣው ምስተኣኻኸብና ሰለስተ ሰባት እዮም ሳይነሮም ሳቶም ከዓ ሽሞም እቲ ኪዳነ አንገሶም ሓደ ከዓ ክብሮም ደቂ ዓዲ ሃገራይ ዓዲ ነብሪ እዮም በዘጋጣሙ ሰላም ኩሎም ዝደለኹ ታዳነ ዛ ቪድዮ ሰምዑ ኣለኹም ዚ ዘጋጠመና ታሪኹ ፈልጡ ወይ ከዓ ኮንታክት ጎብን ደልየም ስለዘለኹ ናብ ዝኾነ ካብ ነጅ ስለዚ ተራኸብና ተጣፊና ኢና ብሓደ ረቢስና ነርና ኣብ ትራፕሎስ ኣብ ሊብያ ምሳኣትና ተፈላሊና እናታ ያጋጢምና መስለኩም ኣብ እንዱርማን ናብ ዝኾነ ሱዳናዊ ሰድኻ ተም ሓበሻ ካብኡ ምፅኦም ሲ ናፍቶም ሱዳናውያን ሰድኻ እና ሓደ ሱዳናዊ ን2-3 መዓልቲ ምስ ኸጽንሓና እሞ ካብኡ ክንብገስ ናብ ሊብያ ሓደ መዓልቲ ደቂስና አርፊድና ስካብ ቀትር ኮይኑ ደቂስና አርፊድና ግን ምግብ በልዓና ነለና ማሓር ንሱ ከዓ ምግቢ ሰሪሖም ገለመለ ምፅኦም ሓደ ሱዳናዊ ምፅኡ ተፈደል ገለመለ ኢሉ ኣብ ምግቢ ቆሚጥልና ኸይዱ ሕራይል ኣነ ይደቀስኩ ቀልጢፈ ኣብ ዝኾነ ድቃስኮም ኣነ ቀልጢፈ ስታይ ዝገብር ኣይድቅስን እየ ድምፂ ተሰሚዕኻ በርደግ ሰሚዑ በርደግ ኢለ እቶም ኣረኽተይ ግን ኣይሰምዑን ተሱ ኢለ ተስየዮም ኦኬ ኢሎም ምግቢ ክንበልዕ ጀሚርና دحر ندبل عنا تلنا رجعنا تا سجان تا رجون سجان نروي صلاة الله قال ملله باني قال مل كل دالنا طعم سوق مجيم صريحنا دحر نبلع حر تايبلوني أنا الصلاة عن باني زبنا ود شري بنا أنا تركون سي أنت هم كذا زي سجان رجون سي طعم كويس ولا زي تبلع قال ناي بلعني اليوم طعم كويس سي ناي كمل كخوني اليوم جن زي زمان ما هيمانات يتتحازنا كم كلنا بهايمانتنا نخبرو قال لنا قالت كتنك تدري كونكني نفس خوينا ايش عقوم مسركم انا نتاول نساتم تسيوم كريستيانهم يسمون قال مسور حرز ورد اشري قال لنا مقررت يوم حاجه تسيوم بقى كنت شري دم باسنا تاغي دفو انا تايمو بعلم تسنو لكم انا وسينا بعلينا وعلى حساس وايزي اذا نايتي لي ناي بجودي يفلتني جن قوم يزقوني لقمه يجر يبلعني بلوم فكتسيوم كم يقرنا إن خبنا عن وسط هذا بالعناية يا ود شريتهم كلنا هذا من تاهم ما يبقى أنا يبغى تحاسب على الناس ممكن تاهم من الفلك قالت لكم شلون هو ممكن برا يكون تعمل في بداية تمير بس مثل معهم ده حتى نقبل كام إحنا نوجس السبت ناي 4 حادث سبات أخذنا مالتي نترابلس ناب ليبيا أنا نقدسنا لا تبقسنا تلنا نتاج جور شو ما أنت معلت عصت معلت السهرة يبقى ما يلا قرب يلا عفيترني هذا برخاي سهرة هجي نايتهم سوداناوين بحر كنت هلوم قصرت معلتي ويش دي سمعت مستوى عسكر سهرة بقي بحر لو ففانو خاطر لو ما قريبنا شو نفتل بهم سكرنا هذا معلت بقي حريدهم دقالي كيف بقي حريدهم 4 حادث سباتنا أو حنتي لوري بحر كم زعلنا في اس ار قلندن أو سودان لوري بحر العبيدير سنت قال ملها بزح حزر لك أو كنا زبل عصيت له تسعين نايسو من كل تسوى من تسعين مثلا حد كله بزلنا ما تغير فخونه هذا ما عالت تبدي نيمود داتا مفانو سلوز جورنال نورتم سوداناوين تم سماكينا يحرقوا كمية الناس من اللي بركة الله مناتو سمون مود سهرائي مقاتن قالنا له فجي بدي مستحارة ده تاول نشعو تاي جور كلها تويسات بيلو تطبيقات بيلو قال ما بدي سواها أنا بدي سجاها صباح فجأة شو أيبلعني نفسي لو قبضت نبرة بسكوت لي قال ماله قطعم تميمير قال تسمع نور ستاتي سو زيت بلع عود شيء يبلون أيبلعني هم كايت بلع والصوم ديم حاري دوم تم مسلم أوكي خلاص تم سودانا وين مسلم ديم حاري طعم بقى زي هذا كان عندي في تحساس بقى مهنياتو تعبا بيانا قدهم وين إنها هم سكاتي من الطعمي إذا قرب تاريخ بينه وحكم سبحان الله خسرنا هم سكاتي